أهلا حبايبي في سكند 3. إن شاء الله هنحل مع بعض النهاردة موديل 1 من النماذج الاسترشادية بتاع الوزارة 2020. Question 1 بيقول The correlation coefficient is a digital scale that belongs to the interval 0, 1, negative 1, 1, negative 1, 1 closed interval 0, 1 half open interval. طيب تعال نشوف كده يعني ايه الكورليشن كوفيشنت. مين الكورليشن كوفيشنت؟ الكورليشن كوفيشنت كنا denoted by كان بنرمز له بالرمز R. R هو الكورليشن كوفيشنت. الكورليشن كوفيشنت لو كان الفاليو بتاعته، لو كانت القيمة بتاعته ما بين 0 و 0.4 ده بنسميه weak. طب لو هو 0 بالظبط يبقى مفيش اصلا correlation، no correlation. لكن لو الفاليو بتاعته ما بين 0 و 0.4 بنسميه weak correlation. لو الفاليو بتاعته ما بين 0.4 و 0.6 ده medium correlation متوسط. لو الفاليو بتاعته ما بين 0.6 و 0.99 ده strong correlation. تمام؟ طيب لازم تبقى عارفين ان الكورليشن لو بوزيتيف ده بنسميه دايركت، ودي بتبقى الرسمه بتاعته عشان ممكن يجيبها لك في تشوز في الامتحان. والكورليشن لو نيجاتيف، لو الفاليو بتاعته نيجاتيف ده بتبقى الرسمه بتاعته. وكل ما الدوتس او البوينتس دي بتبقى قريبه يكونوا ستريت لاين، كل ما يبقى سترونج. كل ما البوينتس تبقى بعيده كل ما يبقى ويك. دي معلومات لازم نبقى عارفها. طيب اكبر حاجه في الدايركت 1 واصغر حاجه في الانفرس نيجاتيف 1. يبقى دايما الار اللي هو الكورليشن الفاليو بتاعته بين نيجاتيف 1 1 وطبعا كلوز لان هم ممكن يبقى معايا. تمام؟ دايركت لو الار طلعت بوزيتيف، انفرس لو الار طلعت نيجاتيف. يبقى الانسر الصح هو الانسر نمبر سي، ان الفاليو بتاع الكورليشن بين نيجاتيف 1 1. طبعا اللي بيحسب الكورليشن في اتنين بيحسبوا الكورليشن هنعرفهم قدام واحنا بنحل، واحد اسمه بيرسون وواحد اسمه سبيرمان وهنشوفها. Question number 2 بيقول two players A and B shoot towards a goal. شاطوا في اتجاه goal. If the probability that player A scores a goal equals 2/5 and the probability that player B scores a goal equal 1/4. يعني probability ان البلاير A يسجل جول 2/5 والprobability ان البلاير B يسجل جول 1/4. Find the probability of scoring goal. أنا علشان يبقى في scoring goal، عشان يدخل جول عموما يبقى لا إما A scores لا إما B scores، لا إما A هيسجل or B هيسجل. or دي لو أنت درست في secondary 2 أو في prep 3 تالتة إعدادي كان يقول لك أول ما تشوف or دي معناها union، إن إحنا هنطبق القانون بتاع اليونيون في البروبابيلتي. تعال نفتكر حاجة كده في النوت، نبص هنا بيقول if A and B are independent events. يعني ايه independent event؟ يعني مش بيأثروا على بعض. independent يعني مش بيأثروا على بعض. فعلا A و B مش بيأثروا على بعض، ده سكور جول وده سكور جول مش مأثرين على بعض. بيقول لك دول بنسموهم independent. معلومة مهمة، لما يبقى في two events independent معناها ان البروبابيلتي بتاع الانترسكشن بتاعهم equal البروبابيلتي بتاع المالتبلاي بتاعهم. يعني probability A intersection B equal probability A multiply probability B. ده يفيدني في ايه؟ هيفيدني لما اطبق القانون بتاع الايه؟ بتاع اليونيون اللي انا هستخدمه في الاجابه على question number I. ان البروبابيلتي بتاع اليونيون كان قانونها بيقول ايه؟ probability A plus probability B minus probability الانترسكشن. تمام؟ فانا هستخدم كده. يبقى لو بصينا على الانسر نمبر I probability A union B equal probability A اللي هو عطهاني ب 2/5 plus probability B اللي هي 1/4. واحد يقول لي مستر طب ما فيش الانترسكشن، ما احنا لسه قايلين ان هم independent والانترسكشن equal المالتبلاي بتاعهم. يبقى انا هشيل البروبابيلتي A intersection B واحط المالتبلاي بتاعهم اللي هو 2/5 multiply 1/4. لو حسبنا الكلام ده
على الكالكوليتر هيطلع لي في الاخر 11/20. يبقى اول واحده كان عايز القانون بتاع البروبابيلتي بتاع اليونيون. طيب نمبر 2 بيقول scoring، هات البروبابيلتي بتاع scoring a goal by player A if player B has scored a goal. ده الكونديشنال probability، الدرس بتاع الكونديشنال probability، احتمال شرطي، ان هو بيقول لك هات البروبابيلتي ان البلاير A scores، ان اللاعب A يسجل، بشرط ان B يكون سجل. تمام. طيب القانون بتاع الكونديشنال probability كان القانون بيقول ايه؟ تعال نبص هنا على اليمين. القانون بيقول لو انا عايز اجيب P اللي هو البروبابيلتي A condition B، القانون بيقول لك equals البروبابيلتي بتاع الانترسكشن divide البروبابيلتي بتاع التاني اللي هو مين تاني؟ انا الايه اتكتبت الاول، البي التاني، يبقى بي هو التاني، بي هو اللي كتب التاني، يبقى هو نحط تحت دايما اللي تحت اللي هو البروبابيلتي بتاع الحاجه اللي اتكتبت تاني حاجه. يبقى نقول تاني قانون، البروبابيلتي بتاع A condition B equal البروبابيلتي بتاع الانترسكشن divide البروبابيلتي بتاع السكند ايفنت اللي هو هنا B. نطبق قانون، انت عايز البروبابيلتي بتاع A scores conditional بشرط ان P scores، يبقى A condition B equal، اتفقنا هما independent فالانترسكشن يبقى الملتبلاي بتاعهم زي ما قلنا في اول نوت او ملاحظه هنا، يبقى الملتبلاي بتاعهم 2/5 ملتبلاي 1/4 divided البروبابيلتي بتاع التاني اللي هو البي اللي هو 1/4. ال 1/4 هتتكنسل مع 1/4 هيبقى لي 2/5، او حتى ممكن تحسبها على كالكوليتر، يبقى ده الانسر نمبر 2. Question number 3 بيقول find the expectation and the standard deviation for the following probability distribution. XR فيها 1 3 4 5. f of XR فيها 0.4 0.1 0.2 0.3. في 5 notes لازم نبقى عارفينهم كويس. أول معلومة عندنا تقول لازم السمشن بتاع الصف بتاع f of XR يبقى equal 1. لازم السمشن بتاع الرو الصف بتاع ال f of XR لازم يبقى السمشن بتاعه equals 1. ودي مهمة قوي عشان ممكن يحط لك فيها sample أو variable هنا ويقول لك هاته. تعال نتأكد كده. 0.4 plus 0.1 هيدينا 0.5. 0.5 plus 0.2 يبقى 0.7. 0.7 plus 0.3 يدينا 1. يبقى دي أول معلومة لازم نبقى عارفينها، إن الرو بتاع f of XR لازم السمشن بتاعه equals 1، ودي مهمة قوي. تاني حاجة وعايز الاكسبكتيشن. ايه الاكسبكتيشن ده؟ لو احنا بصينا على القانون بتاع الاكسبكتيشن، قانونه بيقول summation XR multiply f of XR، يعني هنعمل XR دي multiply f of XR وهنشوف بعد شوية في التيبل، نعمله multiply وبعد كده نجيب السبمشن بتاعه المجموع بتاعهم، يبقى ده هو الاكسبكتيشن او بنديله سيمبل ميو او اكسبكتيشن او برضه بيسموه مين، كل ده نفس المعنى. طبعا بقيه القوانين هقولها، بس تعال نشوف اول ما يجي لي سؤال زي كده بنعمل التيبل بتاعه ازاي. التيبل بيتعمل ازاي؟ اول ما اشوف سؤال فيه اكس ار واف اوف اكس ار على طول بعمل الفور كولمز دول. اول كولوم بتاع اكس ار، ثاني كولوم بتاع اف اوف اكس ار، ثالث كولوم اكس ار باي اف اوف اكس ار، رابع كولوم اكس ار سكوير باي اف اوف اكس ار. اكس ار بحط النمبرز بتاع الاكس ار 1 3 4 5. f of xr حط النمبرز بتاعتها 0.4 0.1 0.2 0.3. xr by f of xr يعني كل xr اعملها multiply f of xr اللي قدامها، يبقى 1 by 0.4 يدينا 0.4، 3 by 0.1 يدينا 0.3، لو عملنا 4 by 0.2 يدينا 0.8، لو عملنا 5 by 0.3 يدينا 1.5. الكولن نمبر 3 ده هو ده الاكسبكتيشن زي ما قلنا في القانون، ده هو الميو. لو عملنا بقى سبمشن يبقى احنا كده جبنا الاكسبكتيشن، يبقى الاكسبكتيشن سبمشن اكس ار باي اف اكس ار اللي هو ممكن نعتبره الكولن نمبر 3 ده. فعلا عملنا بلس، لو استخدمت الكالكوليتر عملت 0.4 بلس 0.3 بلس 0.8 بلس 1.5 هيدي لك 3، يبقى كده الميو او الاكسبكتيشن اللي هو اول حاجه طالبها طلعت 3.
تاني حاجة عايز الستاندرد ديفيشن. خلي بالنا بقى، انا عشان اجيب الستاندرد ديفيشن لازم اعدي على حاجة اسمها الفاريانس. ودي المعلومة نمبر 3. ايه الفاريانس؟ الفاريانس اللي هو denoted by بنرمز له بالرمز السيجما سكوير، والفاريانس قانونه بيقول summation xr square by f of xr minus mu square. عشان اجيب الفاريانس اقول summation xr square by f of xr، يعني هنعمل xr square، يعني xr ده هنعمله سكوير، بعد كده نعمله ملتبلاي اللي جنبه f of xr، بعد كده نعمله ماينس ميو سكوير، او ممكن نعملها بطريقه ثانيه. الفاريانس عباره عن كولومن 4 ماينس كولومن 3 باور 2. هنشوف دلوقتي. طيب اكس ار باور 2 ملتبلاي اف اكس ار، يعني هنعمل اكس ار باور 2 نعملها ملتبلاي اف اكس ار. 1 باور 2 1 1 باي 0.4 تدينا 0.4. 3 باور 2 9 9 باي 0.1 يدينا 0.9. 4 باور 2 16 16 باي 0.2 يدينا 3.2. 5 باور 2 25 25 باي 0.3 يدينا 7.5. نحسب بقى الكولوم نمبر 4 ده، نجيب السبمشن بتاعه. لو حسبت السبمشن بتاعه يطلع ب 12. لو حسبنا على الكالكوليتر 0.4 بلس 0.9 بلس 3.2 بلس 7.5 يطلع ب 12. كده احنا جبنا الجزء ده بس، اللي هو السبمشن اكس ار سكوير باي اف اوف اكس ار. نعمله بقى اللي هو 12 ده، شوف نبص هنا، يبقى سيجما سكوير ايكوال 12 اللي هو سبمشن اكس ار سكوير باي اف اكس ار ماينس ميو سكوير. ميو اتفقنا اللي هو الايه الكولوم نمبر 3، هنعمله باور 2 وكان طلع ب 3، يبقى 3 باور 2 يبقى 12 كولوم 4 ماينس كولوم 3 باور 2 يديك الفاريانس. 3 باور 2 9 يبقى 12 ماينس 9 يدينا 3. كمان الفاريانس طلع ب 3. نقدر بقى نجيب الستاندرد ديفيشن. الستاندرد ديفيشن denoted by بنرمز له برمز سيجما، والفاريانس كان سيجما سكوير، فانا عشان اجيب السيجما اكيد هاخد سكوير روت للفاريانس. يبقى الستاندرد ديفيشن عباره عن السكوير روت للناتج اللي انت تطلعه للفاريانس. انا الفاريانس طلعتها ب 3، يبقى السيجما اللي هو الستاندرد ديفيشن ايكوالز روت 3 اللي هي تقريبا approximately هتطلع 1.73. تمام. معلومه زياده عشان هنقابلها في الكويشن جاي. لو طلب حاجه coefficient of variation. ايه الكوفيشنت اوف فاريشن؟ coefficient of variation مالوش رمز، هو قانونه على طول سيجما ديفايد ميو ملتبلاي 100. ده عشان هنشوفها قدام في كويشن لازم اقولها دلوقتي. coefficient of variation قانونه سيجما اللي هو الستاندرد ديفيشن ديفايدد ميو اللي هو الاكسبكتيشن او المين ملتبلاي 100، والناتج اللي بيطلع دايما percent. نمبر 4 بيقول if probability of A equals 0.45 and probability of B equals 0.6, probability of B condition A slash يعني condition تبع درس conditional probability. probability B condition A equals 0.8, then probability A intersection B. طيب هنا عاطيني معلومة لازم استغلها اللي هي probability B condition A. دي ليها قانون، تعال نفتكره كده، نبص على اليمين في النوت. كان بيقول القانون في الدرس بتاع conditional probability and probability B condition A equals ال probability بتاع intersection يعني P probability A intersection B divide probability بتاع second event اللي هو تاني event اللي هو ال A. يبقى probability B condition A equal probability A intersection B divide probability A. لو طبقنا القانون ده هنا probability B condition A انت اعطاني ب 0.8 رحت كاتب 0.8 equals probability A intersection B هو عايزها في السؤال فسبتها زي ما هي divide probability of A هو اعطاني ب 0.45. لو فرضنا ان 0.8 الدينومينيتور بتاعها 1 وعملنا طريقه السيزرز فهنعمل multiply 0.8 multiply 0.45 هنطلع الناتج هنا ب 0.36. يبقى البروبابيلتي بتاع A intersection B طلعت 0.36 وده الانسر نمبر C. In an experiment of rolling a regular die once, die أو dice اللي هو الزهر يعني رمينا الدايس once مرة واحدة. The probability
of appearing of a prime even number. appearing ظهور prime even number يكون prime وفي نفس الوقت even given that لو عرفت the appearing number is greater than 1. لو عرفنا ان النمبر اللي هيظهر greater than 1 اكبر من 1 is equal to عايزين probability. طيب تعالى نفتكر حاجه من النوتس. نبص على اليمين هنا. اول حاجه انا شغال في دايس يبقى ان دايس لو عايز اجيب السامبل سبيس. sample space يعني كل البروبابيلتيز كل البروبابيلتيز الممكنه. انا دلوقتي شغال في دايس فاكيد الدايس في نمبرز 1 2 3 4 5 6 في 6 نمبرز الدايس. انت عايز بتقول probability of appearing prime even number. ايه هو البرايم even number؟ مفيش الا 2. ال 2 هو النمبر الوحيد البرايم even. لو كان قال even بس لا في 3 numbers اللي هو 2 وال 4 وال 6. لو قال odd كان في برضه 3 numbers 1 3 5. لو قال برايم بس كنا نقول 1 3 2 3 5. بس هو البرايم ويكون even. البرايمري 4 النمبر البرايم والايفن مفيش الا 2. لو سمينا مثلا الايفنت ده A مثلا يبقى البرايم ايفن اللي هو الايفنت A equals set 2. عايزين نجيب البروبابيلتي بتاعتها. البروبابيلتي بتاع اي ايفنت هات النمبرز بتاعته يعني هو مفيش الا 2 مفيش الا نمبر واحد يبقى 1 ديفايد السامبل سبيس كل الدايس في كام نمبر؟ في 6. يبقى البروبابيلتي بتاع الايفنت A اللي هو بتاع البرايم ايفن 1 عشان هو نمبر واحد ما بناخدش بالاسم بناخد بالنمبر بالعدد 1 اوفر كله 6. طيب تعال نجيب البروبابيلتي بتاع تاني حاجه ان يكون greater than 1 ونسميه مثلا ايفنت B. طيب ايه النمبرز greater than 1 2 3 4 5 6. انا شغال في دايس اخري 6. طيب عايزين نجيب البروبابيلتي بتاعتها. النمبر بتاع الايفنت A الايفنت B كام؟ البروبابيلتي بتاع ايفنت B 5 ديفايد الدايس كله 6. يبقى البروبابيلتي بتاع الاي كان 1 اوفر 6 probability B 5 over 6. تعال نجيب الانترسكشن. ايه المشترك بين ايفنت A وايفنت B؟ المشترك هنا الكومن نمبر 2 يعني حاجه واحده. يبقى برضو الانترسكشن يبقى 1 over 6. ليه جبت الحاجات دي؟ لان اول ما اشوف السؤال ركز قوي اول ما اشوف السؤال كلمه given that اول ما اشوف given that على طول اعرف ان ده تبع درس conditional probability. يبقى ده تبع درس conditional probability. يبقى نحل على طول. يبقى probability A condition B probability A اللي هو يظهر prime even number condition بشرط ان هو يكون B اللي هو greater than 1 equals احنا لسه قايلينها فوق ان probability A condition A equals البروبابيلتي بتاع الانترسكشن اللي احنا جبناه 1 over 6 divided البروبابيلتي بتاع السكند ايفنت. second event هنا مين؟ البي اللي هو بتاع greater than 1 اللي هو البروبابيلتي بتاعتها 5 over 6. يبقى probability A condition B equals 1 over 6 اللي هو بتاع الانترسكشن divided 5 over 6 اللي هو بتاع event B. لو حسبنا الكلام ده على كالكوليتر او مشينا واحده واحده 1 over 6 divided 5 over 6 ثبت غير شقلب 1 over 6 multiply 6 over 5 6 كانسل مع 6 يبقى الانسر في الاخر يطلع 1 over 5 وده الانسر number A. Question number 6 بيقول from the data of the following table X فيها 50 40 10 20 25 30 Y فيها 70 80 40 50 60 70 calculate Spearman's rank correlation coefficient between X and Y and determine its type. هنحدد نوع. لو تفتكر قلت لك فوق ان في اتنين بيحسبوا الكورليشن واحد اسمه سبيرمان وواحد اسمه بيرسون. ده السؤال بتاع سبيرمان. ركز قوي بقى. سبيرمان بيشتغل على حاجه اسمها الارينج. الرتب بيحب يرتب النمبرز ما بيحبش ياخدها بنفس شكلها بيحب يعمل لها ارينج. فانت براحتك اعمل ارينج للنمبرز اعملها ascending descending براحتك. انا هنا حبيت اعملها ascending بس خلي بالك زي ما هتعمل اكس تعملها arrange ascending واي لازم تبقى زيها اعملها برضو نفس الارينج. فانا هعمل اكس arrange ascending فاصغر حاجه هنا 10 يبقى دي هتاخد rank 1 بعد كده 20 يبقى 2 بعد كده 25 rank 3 بعد كده 30 rank 4 بعد كده 40 تاخد rank 5 اكبر حاجه عادي 50 تاخد 6. واي بنفس الطريقه
the smallest number عندي هنا 40 ياخد rank 1، بعد كده 52 63 74 في 70 تاني ياخد 5، بعد كده 86. نخلي بالنا بقى في ملاحظة مهمة سبيرمان بيقولها، يقول لك ما ينفعش يبقى في عندي 2 numbers ياخدوا رانكس مختلفة، يعني ده 70 وده برضه 70، ازاي تدي لده 4 وتدي لده 5؟ يقول لك ما ينفعش. طب نتصرف ازاي؟ يقول لك اعمل بلس للرانك بتاعهم ديفايد النمبر بتاعهم، يعني هما الرانك بتاع ده 4 والرانك ده بتاع 5 هنعملهم بلس ونعملهم ديفايد النمبر بتاعهم، هما كام نمبر زي بعض؟ مفيش الا رقمين، ده 7 70 حاجتين، يبقى نعمل 4 بلس 5 ديفايدد عددهم اللي هو 2. ف 4 بلس 5 كام؟ 9 9 divided 2 عشان هما رقمين بس يدينا 4.5. يبقى الرانك الجديد مش هيبقى 4، هيبقى 4.5 لده، والرانك الجديد لل7 الثانيه هيدي 4.5، بحيث هما رقمين زي بعض يبقى ياخدوا زي بعض. نخلي بالنا من المعلومه اللي سبيرمان بيقولها. قانون سبيرمان بيقول ايه؟ قانون سبيرمان بيقول 1 minus 6 multiply summation d square divide n multiply n square minus 1. مين دي ومين n؟ n عدد الكولمز بتاع التيبل اللي عندي، يعني انا عندي كام كولوم هنا؟ عندي 1 2 3 4 5 6، يبقى n هنا ب 6. الدي دي هنجيبها من الجدول، ده الديفرنس هنجيبه من الجدول. نركز بقى التيبل بتاع سبيرمان بيتعمل ازاي. اي سؤال سبيرمان بيتحل بالطريقه دي، بتروح اعمل برضو 4 كولومز، كولوم للاكس، كولوم للواي، كولوم للدي، كولوم للدي سكوير. اكس مش هتحط النمبرز بتاع الاكس، حط الرانك بتاع الاكس على حسب الارينج بنفس الترتيب من ليفت تو رايت مش شمال اليمين. يعني اول حاجه عندك 6، بعد كده 5، بعد كده 1، بعد كده 2، بعد كده 3، وبعد كده 4. بنحط الرانك بتاعي الارينج على حسب ما عملت ارينج. الواي بنفس الكلام، ال7 اتفقنا مش هتبقى 5، احنا خدناها بقى بشكلها الجديد 4.5، بعد كده ال8 6، بعد كده 1، بعد كده 2، بعد كده 3، بعد كده اخر 70 هتبقى 4.5. خلي بالنا احنا بناخد الرينج ما بناخدش النمبرز بتاع التيبل. دي بقى دي اللي هو الاختصار بتاع ديفرنس. هنعمل ديفرنس يعني هنعمل ماينس بين اكس وواي. عايز تعمل اكس ماينس واي ماشي، او واي ماينس اكس مش تفرق، احنا كده كده نجيب دي سكوير واي حاجه سكوير بتطلع بوزيتيف. فلو قلنا 6 ماينس 4.5 تطلع 1.5، 5 minus 6 negative 1، 1 minus 1 0، 2 minus 2 0، 3 minus 3 0، 4 minus 4.5 يبقى يطلع النيجاتيف 0.5. عايز تتأكد ان حلك صح، ركز في المعلومة الثانية دي. المعلومة الثانية دي بتقول لازم السبمشن بتاع الكولمن بتاع دي يطلع بزيرو. عايز تتأكد ان حلك صح، لازم الكولمن بتاع دي السبمشن بتاعه يطلع بزيرو. فلو ما طلعش بزيرو يبقى انت عندك غلط. فتعال نتاكد كده، 1.5 minus 1 يدينا 0.5، 0.5 minus 0.5 فعلا يدينا 0. يبقى احنا ماشيين صح جدا. نكمل بقى الدي سكوير عشان دي اللي انا عايزها، عشان دي اللي موجوده في القانون بتاعي بتاع سبيرمان. دي سكوير يعني دي هتعملها باور 2، 1.5 باور 2 يدينا 2.25، نيجاتيف 1 باور 2 يدينا 1، 0 باور 2 0، 0 باور 2 0، 0 باور 2 0، نيجاتيف 0.5 باور 2 يدينا 0.25. نعمل سبمشن للدي سكوير لان القانون عايز السبمشن بتاع الدي سكوير. السبمشن بتاع الدي سكوير طلع 3.5، ونطبق في القانون خلاص. القانون يبقى R اللي هو الكورليشن كوفيشنت انت عايزها ايكوالز، القانون بيقول 1 ماينس 6 ملتبلاي السبمشن بتاع دي سكوير انا جبتها ب 3.5 ديفايدد ان، انت فاهم ان عدد الكولم بتاع انهم طلعوا 6 ملتبلاي ان سكوير يبقى 6 سكوير ماينس 1. نحسب الكلام ده واحده واحده، يبقى 1 ماينس 6 باي 3.5 ديفايد طبعا 6 سكوير 36 ماينس 1 يبقى 35. ممكن طبعا تحسب الكلام ده كله على الكالكليتر بس انا ماشي معاك واحده واحده. يبقى 1 ماينس لو احنا كنسلنا ال 6 وتروح مع ال 6 و 3.5 ديفايد 35 يطلع 1 اوفر 5 1 اوفر 10. 1 ماينس طبعا 1 ممكن تعتبرها 10 اوفر 10، ف 10 اوفر 10 ماينس 1 اوفر 10 يطلع 9 اوفر 10 او 0.9.
لو انت فاكر في اول سؤال حليناه قلنا لما الكورليشن كوفيشنت بتاعي يطلع الفاليو بتاعته ما بين 0.6 و 0.99 يبقى ده سترونج، فالناتج طلع معايا 0.9 و 0.9 دي between 0.6 و 0.99 يبقى الار هنا is strong direct. وليه قلت direct؟ لان الناتج طلع بوزيتيف. لو كان طلع الناتج نيجاتيف 0.9 كنت هقول برضه سترونج بس ايه inverse، لكن ده طلع بوزيتيف يبقى R is strong direct. Question number 7 بيقول if A and B are independent events، بيقول عليهم ان هم independent events. Probability of A equals 0.3, probability of B equals 0.6, then probability of A union B equals space. طيب تعال نستفيد من معلومة انه قال ان A and B are two independent events. احنا قلنا فوق يعني ايه independent events؟ قلنا independent events يعني البروبابيلتي بتاع الانترسكشن بتاعهم equals البروبابيلتي بتاع المالتبلاي بتاعهم. اهي زي ما احنا بنشوف هنا probability بتاع A intersection B equals probability of A multiply probability of B. طيب probability of A ب 0.3 multiply probability of B 0.6. لو حسبنا الكلام ده يبقى يطلع 0.18. يبقى 0.18 ده probability بتاع الانترسكشن. هو عايز probability بتاع اليونيون، كان ليها قانون وقلنا برضو probability بتاع A union B كان القانون يقول لك probability بتاع الاول اللي هو A plus probability الثاني اللي هو B minus probability بتاع الانترسكشن اللي احنا لسه جايبينها. نعوض على طول probability of A ب 0.3 plus probability of B ب 0.6 minus probability of intersection ب 0.18. لو حسبنا الناتج ده على الكالكوليتر يطلع في الاخر الانسر 0.72 وده الانسر نمبر C. Question number 8 بيقول if the expectation of a random variable equals 150. يبقى عاطيني ان الاكسبكتيشن 150. الاكسبكتيشن دي لو نفتكر اللي هو كان ميو، الميو عطوني ب 150 and its coefficient of variation عاطيني ال coefficient of variation قلنا القانون بتاعه فوق قبل كده عطوني ب 2.5%. قلنا الناتج دايما بيطلع بتاعه بيرسنت قلناها فوق في سؤال. يبقى ال coefficient of variation عطوني ب 2.5%. then the variance عايز ال variance of the random variable equals عايز ال variance يعني عايز السيجما سكوير. وانت عشان تجيب السيجما سكوير لازم تجيب الستاندرد ديفيشن، لازم تجيب السيجما. انت لو عرفت تجيب السيجما هتعمل لها باور 2 يبقى هتعرف تجيب من خلالها الفاريانس اللي هو السيجما سكوير. يبقى ده التفكير اللي احنا هنمشي عليه. طيب ايه القانون بتاع coefficient of variation؟ الcoefficient of variation انا كاتبها هنا بالاختصار بتاعها CV. الcoefficient of variation equals احنا قلنا القانون بتاعها فوق سيجما divide mu multiply 100 والناتج قلنا بيطلع بيرسنت دي قلناها فوق. نحط بقى كل واحده بالنمبر بتاعها. الكوفيشنت اوف فاريشن انت عطوني ب 2.5. طبعا مش هنكتب بيرسنت الناتج بيطلع بيرسنت، احنا بنكتب الناتج بتاعها بس 2.5. طيب ايكوالز السيجما انا عايزها لان هي مش موجوده، مش عندي الستاندرد ديفيشن، فالسيجما انا مش عارفها فاسيبها زي ما هي. الميو اللي هو الاكسبكتيشن انت عطوني ب 150. الكلام ده ملتبلاي 100 انا بطبق في القانون. تمام. ممكن نعتبر حاجه، ممكن لو عملنا لو فرضنا 2.5 الدينومينيتور بتاعه 1 وعملنا مقص كده سريع ريت السيزرز هنقول 2.5 multiply 150 divided 100 عشان نجيب سيجما على طول. حسبنا الكلام ده طلع ان السيجما اللي هو الستاندرد ديفيشن ب 3.75. انا جبت الستاندرد ديفيشن اللي هو السيجما. هو مش عايز السيجما، هو عايز الفاريانس. الفاريانس عباره عن سيجما باور 2، يبقى الناتج اللي طلع ده نعمل له باور 2. يبقى الفاريانس اللي هو سيجما باور 2 ايكوال هعمل الناتج ده باور 2 اللي هو 3.75 باور 2 هيطلع معاك على الكالكوليتر الانسر 225 divided 16 وده الانسر نمبر B. اخر question معانا question number 11. question number 11 بيقول if summation x equals 15 summation y equals 36
summation x square equals 55, summation y square equals 496, summation xy equals 20, and n equals 6. Answer only one of the following. هتجاوب على واحدة من الاثنين دول بس. First, find the linear correlation. برضه هنحسب ال correlation coefficient between x and y. طيب واحد يقول لي مستر يختلف ايه السؤال ده عن السؤال اللي احنا حلناه؟ برضه كان عايز correlation coefficient. الاولاني احنا حلناه بتاع سبيرمان اللي هو كان لازم نعمل arrange. لكن اول ما يجي لك سؤال فيه submissions زي ما انت شايف كده submission x y x square y square x y n، اول ما تشوف سؤال زي كده على طول تعرف ان انت هتشتغل بالقانون بتاع بيرسون. احنا اتفقنا في اتنين بيحسبوا الكورليشن، حلينا واحد على سبيرمان وده سؤال على ثاني شخص اللي هو بيرسون. قانون بيرسون وده طبعا سؤال مباشر ما فيهوش مشكله، انت عارف القانون وحل على طول. القانون بتاع بيرسون بيقول نحفظه مع بعض n summation xy minus summation x multiply summation y divide square root n summation x square minus summation x all square multiply نفس اللي قلناه في الاكس نقوله في الواي square root n summation y square minus summation y all square. خلي بالنا من حاجه ان summation y square غير summation y all square. يعني دي summation y square دي جايه على طول، لكن summation y all square يعني summation y هنعمل له باور 2. قانون بيرسون طويل شويه بس نحاول نعرفه مع بعض عشان ده هنعوض من خلاله. يبقى first إجابة أول سؤال R اللي هو correlation equals، هنشيل الحاجة ونحط النمبر بتاعها N هنا اللي هي ب 6 يبقى نحط مكانها 6 multiply أنت بتقول لي summation XY summation XY وأعطاني ب 20 minus summation X اللي هو 15 multiply summation Y اللي هو ب 36 divide square root N اللي هي ب 6 multiply summation X square اللي هي 55 minus summation X باور 2 summation x اللي هي 15 باور 2. لاحظوا ان summation x سكوير غير summation x all سكوير multiply square root n اللي هي ب 6 multiply summation y سكوير summation y سكوير اعطاني 496 minus summation y all سكوير summation y ب 36 all سكوير يعني نعملها باور 2. طبعا دي كلها اكتبها على الكالكوليتر، لو حسبت ده كله على الكالكوليتر معايا هيطلع لك الانسر بنيجاتيف 1. ولو انت فاكر اول كويشن حليناه النيجاتيف 1 ده كنا بنسميه ايه؟ بيرفكت انفرس، وقلنا انفرس لان هو بالنيجاتيف وبيرفكت لان هو 1 يبقى ار هنا التايب بتاعها بيرفكت انفرس. دي الانسر بتاع نمبر 1 اللي هي فيرست. طبعا ممكن بيرسون يجي لك بشكل ثاني، ممكن يجي لك بشكل تيبل زي اللي جالك في سبيرمان، هتضطر انت بقى تجيب السبميشنز من نفسك اكس واي اكس واي اكس سكوير واي سكوير، بس هنا في السؤال جايبها لك مباشره على طول. second بيقول find the equation of the regression line. في حاجة اسمها equation of regression line وهي قانونها عامل زي الايكويشن بتاع الستريت لاين اللي درسته قبل كده. الايكويشن بتاع الستريت لاين اللي هو قانونها ده y hat، دي الايكويشن اللي المفروض نكونها. دي الايكويشن بتاع الريجريشن لاين، القانون بيقول اهو شكله اهو y hat equal ax plus b، او ممكن نكتبه بشكل تاني ان y hat equal a plus bx، مفيش مشكله. المهم انت محتاج عشان تحسب الايكويشن دي لازم تجيب a ولازم تجيب b. دايما a ده بيسموه الكوفيشنت بتاع الريجريشن لاين او بيسموه السلوب. لو اعطيك 2 بوينتس يجيب منها السلوب اللي هو الديفرنس بتاع الواي ديفايد ديفرنس اكس، عشان ممكن تجي لك في تشوز ولا حاجه. المهم ان الفاريبل اللي بيبقى مع الاكس قانونه بيبقى كده، برضه ده هنحفظ لها قانون شويه، هو شبه القانون بتاع بيرسون شويه. ايه هنا قانونه بيقول ايه؟ ان سبميشن اكس واي ماينس سبميشن اكس باي سبميشن واي، هو زي النوميريتور بتاع بيرسونز لو هنا، تمام؟ ودايما الدينومينيتور زيه بس من غير الروت، واخد الاكس بس، اللي هو ان سبميشن اكس سكوير ماينس سبميشن اكس اول سكوير. يبقى لو حبيت اجيب ايه هنا هطبق بنفس القانون بنفس النمبرز اللي اعطاني في نفس السؤال، يبقى 6 ملتبلاي سبميشن اكس واي ب 20 ماينس سبميشن اكس 15 ملتبلاي سبميشن واي 36 ديفايد ان اللي هي ب 6 ملتبلاي سبميشن اكس سكوير ب 55 ماينس سبميشن اكس 15 اول سكوير. لو حسبت الفاليو بتاع الاي على الكالكوليتر الكلام ده كله هيطلع ان الاي الفاليو بتاعتها بنيجاتيف 4، كده جبنا الاي. طب البي قانونها ايه؟
انت عشان تجيب البي كان لازم تجيب الايه الاول. تمام. البي قانونها ايه؟ summation y minus a summation x divide n. طبق في القانون برضو، هو اعطيك الحاجات جاهزه. يبقى b equals summation y ب 36 minus a اللي احنا جبناها بنيجاتيف 4 multiply summation x ب 15 الكلام ده divided n اللي هي ب 6. لو رحت حسبت الكلام ده على الكالكوليتر هيطلع لك ان البي الفاليو بتاعتها ب 16. يبقى تقدر تكون الريجريشن لاين الايكويشن بتاعتها. يبقى y hat equals ax، يبقى a جبناها بنيجاتيف 4 يبقى نيجاتيف 4x بلس b ب 16. ويبقى كده خلصنا الاسئله المقرره علينا في موديل 1 من نماذج الاسترشاديه للوزاره. شكرا ليكم ونتقابل في اسئله ثانيه كتير.